السلام عليكم. اليوم راح اوضح لكم طريقة فتح وتغيير فلتر المكيف او التبريد سيارة نافارا 2016. مثل ما نشوف هاي السيارة، اول شي الجهة اليمين بهالطريقة افتح الشكمجة، راح يظهر قدامي عندي هذا غطاء فلتر المكيف. ما تشوفون هنا، مجرد ما اضغطه بهالطريقة راح يطلع عندنا هنا الفلتر قدام. هذا الفلتر، طريقة تبديله كلش سهلة وضروري كلش، مثل ما قلت لكم ضروري كلش يتبدل كل تبديلة زيت، يعني بالأكثر 20,000 أو أقل، 10,000 15,000. هذا الفلتر مثل ما تشوفون هنا، إذا ما كان موجود هذا الفلتر راح ينزل للفان للداخل. تشوفون هنا قدامكم راح يبلش يطلع صوت. طريقة تركيبه كلش سهلة، مجرد ما اركب الفلتر وارجع الغطاء. لا تنسون الاشتراك بقناتي ودعمي، وشكرا لكم.